يحفظ الوطن ونعم الزاد ذاك المعتقد. من أحلام برية يأتيكم هذا الصدى، والمدى من سلالات المدى، جدكم هذا وما أجد غير العجين والعجين، والليل يا ليلى يرتعد. العراق الذي ذاق طعم الحسد، طعم الصد، طعم النقال، اعتاد الحزن كل مساء، ومن سهاد الدهر عبر البيد بنى القلب للعاشق مساحة أوسع، اعتاد ما اعتاد والمصائد أوقع. الذي اعتاد الحب اعتادت فيه بين الدروب، اعتاد في الدهر من فقد ترابا وحلما أخضر، والشيطان أرعد ما أرشد للقصف غوال في هواك وما أرشد. عراق من يجاريك يا عراق ويجري مع الريح، من يعشق عزف النخل والفرات، والمهاجرين إلى الله يعشقوا زمان الخذلان إذا انقضى، زمان الحصير عهد والبرميل يا عراق ما تعهدا. يا عراق المعنى من معانيك، المعنى من معانيك، والحب ينتصر فيك ما يمتد كزرقة البحر، وفيك ما يختصر البرميل يا عراق ما تعهدا. المعنى من معانيك، لا مس رابط ولا من صاد أو تصيد. ما جاءني رسول يا عراق، ما جاءني رسول، ولا عرفت قط شرف البترول، ولا عرفت قط تعليل قرارات الشطط، ولا عرفت ثعالب الصحراء إلا حين ظهور المعجزات بين أيدي القطط. سرقت الضوء عني فلا تتهموني بخرق المسافات، تسلمون وتسلمون. وهذا الشعر يعلو كصوت الخبز، كالذي طلقه المطر، كالذي قدمته العجاف وانحسر. استكين الى ظلي يا عراق، استكين الى ظلي يا عراق، اجده مالحا، اجده جارحا، انفر من رائحتي وحلمي لا يستأمن. من يحتوي معادي؟ من روضني واختار لي من ذهب لجاما وملعبا بلون اخضر، وقاسمني حريتي ومجاهل الجبال؟ اسير عار لا قناع، عار الا من حقيقتي، فاقذف ولا ترحم. الارض دم، السماء دم، والقلب حجر ودم، فاقذف ولا ترحم. إن العروبة لحم لا مذاق ولا كيف ولا كم. يا صمود الخصب يا فرات حواليك، إنها الصحراء فاحذر، لا ظهر أبقى ولا أرضا قطع، إنها الصحراء ورياح الإخوة لا تستأمن. يا عراق يا صمود الخصب يا فرات، كل حبة رمل تترتد صخرة في يد الأبرياء والغاضبين، وكل قذيفة تفجر الحلم الحزين. يا صمود الخصب لم نعد كما كنا صغارا، لم نعد كما كنا صغارا، نحلم بالفراش أو بكاعب تخترق الحراس والنظر، لم نعد كما كنا لحنا وأوتارا، من عينيك أشرب الحزن، أشرب الهم، أشرب الأشعار، في عينيك أغرق يا عراق وتغرق الروح الأسحار. يا طيف الروح، يا صمود الخصب يا فرات، يا نخوة بحجم الريح، المعنى من معانيك والهوى معنى أرى فيه العراق طرقا كثارا. لم نعد كما كنا صغارا، المقام تناثر والمآل تبعثر، مجدا بالأمس حدثونا ونحدثهم اليوم الخيانة والفرار، عن أمة كبعر الكبش
سنحدثهم الأقدار يا صمود الخصب يا عراق أيها الشعب الأبي أيها الدم العربي المراق.